السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي، عاملين ايه؟ النهاردة هسرب لكم احداث المباراة بين مصر والارجنتين من قبل الماتش ب5 ساعات. هتقول لي ازاي؟ هقول لك لا سحر ولا شعوذة ولا توقع، لان من يعلم الغيب هو الله طبعا، وانما ان كاس العالم ده كله مترتب. يعني اوعى تفكر ان كاس العالم 2026 الناس بتلعب بمجهودها. كاس العالم ده مترتب له، ومترتب مين اللي هيطلع ومين اللي هيكمل. وعشان ما اطولش عليك، تعالى خليني اقول لك ايه اللي هيحصل في الماتش. اول حاجة يا صديقي، ان مصر هتتقدم في الشوط الاول 1-0، والشوط الاول هيخلص 1-0 لمصر. وطبعا في بداية الشوط التاني الارجنتين هتنزل سخنة ومتحمسة وهتتعادل. فالماتش هيبقى كام دلوقتي؟ 1-1. وفي نهاية الماتش مصر هتجيب الجون من قبل ما نروح للإكسترا تايم أو نلعب ضربات جزاء. مصر هتجيب جون التقدم وهنبقى 2-1، والماتش يخلص 2-1. وبعدين استنى قبل ما تخش تشتم أو تقول لي أنت كذاب. استنى لما الماتش يخلص وتشوف النتيجة، وابقى تعالى رد عليا وقول لي إيه وقول لي أنت شايف إيه. هتقول لي ازاي بقى وانت عرفت منين؟ اقول لك مالكش دعوة، انت اللي عليك ان احنا هنكسب 2-1، هنكسب الارجنتين 2-1، وهنطلع ميسي من كاس العالم لاول مرة في التاريخ. ولو الماتش خلص 2-1 زي ما قلت لك، ما تنساش تيجي تسيب لي كومنت وتقول لي انت معاك حق يا عمر، وتعمل لايك وتعمل شير للفيديو. فخلي ده زي رهان بيني وبينك. لو ما كسبناش 2-1 يا عم اعتبرني ما قلتش اي حاجه. لو كسبنا 2-1 لازم ترجع للفيديو ده وتقول لي انت معاك حق، انت صح يا عمر، عشان انا بسرب لكم الاحداث اول باول. على النعمه ما حد بيعمل كده. مع السلامه.